اليماني من لسان مفوح قال يا جرح القصيدة دامي صب قيفان الجزل من نوح وروى صدري من نزيف أقلامي في مدح اللي شعني فواه نجم ساطع بالوفا قدامي ومسلم الله في الهوى. هذه الشيلة مهداة من الشاعر أبو تركي محمد صادق ثوابه، ومن أبو ملاك الحميدي إلى الأخ أبو مفرج هادي بن مفرج بن قهيس العطف القحطاني. كلمات الشاعر أبو تركي محمد صادق ثوابه، أداء أبو راكان الشني. اليماني من لسان مفوح قال يا جرح القصيدة دامي صب قيفان الجزل من نوح وروى صدري من نزيف أقلامي في مدح اللي شعني فواه نجم ساطع بالوفا قدامي ومسلم الله في الهوى جساطوه وجب ارفع للكرم اعلامي يوم جتني في فرحهم دعوه واكتب الابيات من صمامي الف مبروك اعتني بحن واهل السنا في مرجعي والهامي هو يا سلامي ما في جواه واعتلى برق السحاب اللامي للرافع قال لي يعز الخواه راعي القدر الرافع سامي اسمع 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 هدي ابن قهيس خير الصفوه اشهد انه بندقي وحزامي العاطف للنشا مع عزوه من بني قحطان كم الرامي هو شيخ عاداته كرم ومروه جوده اروى كل خاطر ضامي جل من ساق المرجل تواه واصبح المعروف فرض الزامي ما لغيره حول ولا قوه ربي اعطاه الشعور الحامي في حزومه ما تخيب الهقوه نعتزي في باس المتنامي هو في دروب العزه خطوه خطوه حسب شرع المنهج الاسلامي معرفه شروه مثل الثروه غايته دافي وين الظهلامي ربعه اهل الجود واهل النخوه في ضيافتهم بطيب ايامي كم من احمر عين ما حكفوه في القصيده الجاهلي والعامي هم رموز الشعر واكبر قدوه للعرب كان من اديب اعلامي وهدي اصناف العطور الحلوه واحترامي لاجلهم واكرامي اليماني من لسان مفوح قال يا جرح القصيدة دامي صب قيفان الجزل من نوح وروى صدري من نزيف أقلامي في مدح اللي شعني فواه نجم ساطع بالوفا قدامي ومسلم الله في الهوى جساطوه وجب ارفع للكرم اعلامي يوم جتني في فرحهم دعوه واكتب الابيات من صمامي الف مبروك اعتني بحن واهل السنا في مرجعي والهامي هو يا سلامي ما في جواه واعتلى برق السحاب اللامي للرافع قال لي يعز الخواه راعي القدر الرافع سامي اسمع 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 هدي ابن قهيس خير الصفوه اشهد انه بندقي وحزامي العاطف للنشا مع عزوه من بني قحطان كم الرامي هو شيخ عاداته كرم ومروه جوده اروى كل خاطر ضامي جل من ساق المرجل تواه واصبح المعروف فرض الزامي ما لغيره حول ولا قوه ربي اعطاه الشعور الحامي في حزومه ما تخيب الهقوه نعتزي في باس المتنامي هو في دروب العزه خطوه خطوه حسب شرع المنهج الاسلامي معرفه شروه مثل الثروه غايته دافي وين الظهلامي ربعه اهل الجود واهل النخوه في ضيافتهم بطيب ايامي كم من احمر عين ما حكفوه في القصيده الجاهلي والعامي هم رموز الشعر واكبر قدوه للعرب كان من اديب اعلامي وهدي اصناف العطور الحلوه واحترام